اليوم تي اف كي منزلين عطر جديد، فقلت لازم اشمه وانتوا معي. مو كل العطور تمر مرور عادي، في عطور تترك اثر وتبقى بالذاكره، واليوم الكتريك بلوم راح يبقى بذاكرتكم. واليوم ذا فريجرنس كيتشن تكشف عن مجموعه جديده تعبر عن الاناقه. The main concept actually is when we first thought about the perfume, we want to bring something very special and very magnetic from the first spray. So the mix that we create is something really amazing, something very powerful from the beginning and fresh at the same time. All of that you can find in the bottle when you spray from the beginning, from the first spray. The idea behind Electric Bloom was to create something emotionally immediate. We want a fragrance that feels alive from the first second, something bright, magnetic and modern, while still carrying the deep and identity that defines TFK. So we balance classic luxury with a modern approach by keeping our heritage and our motto, East and West, while refining the brand for today's audience. We focus on creating an emotional experience in our store, a scent discovery and attention to the details. يا جماعة إذا تبون شيء فخم وفريش، يعني شنو؟ يعني إلكتريك بلوم. أول ما ترشونه تحسون فريش، أعتقد فيه نعناع، شي حمضيات، بعدين لما يبرد شوية يصير كشخة. يعني إذا تبون شيء حق الصيف بس كشخة، تي اف كي دائما معوديننا على التميز. أنا أول ما شميت العطر صار فيني شنو هذا بس حلو، فبعرف شو ردة فعلك. والله الخلطة اللي فيه عجيبة حلوة، حتى صيفية حيل، حبيت العطر، موفقين إن شاء الله في تي اف كي. تي اف كي دائما محافظين على الفخامة الكلاسيكية مع اللمسات العصرية، والعطر هذا هو الدليل. يا جماعة أول ما ترشونه راح تشمون يعني ريحة أول مرة تمر عليكم بس وايد حلوة، راح تكون افتتاحيته نعناع وزنجبيل وفلفل، ولما يبرد يصير شيء كلاسيك وفخم، فلا تطوفونه. تي اف كي عندهم وايد عطورات بس البست سيلر عندهم هو أرب سبرينج. لما تشمونه راح تعرفون هو ليش بست سيلر، لأن كشخته تناسب ذوقنا. اليوم في لانشينج حق عطر إلكتريك بلوم تي اف كي، شميته ولا للحين؟ ايه جربته، قوي قوي قوي. غريب بنفس الوقت مميز حيل، يعني الميكس اللي فيه وايد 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 مميز. صحيح، ما تدري هو فريش ولا كلاسيك، صبح ولا بالليل. هو 100% يحسسك انه صيف. صح، يعني صدق يحسسك انه صيف. اتوقع انه لما تحطينه والجو الحار راح يفوح عدل. الميكستشر اللي فيه هو اللي اكثر شيء مميزه، يعني انا واحد من الناس اللي يحبون الليمون، فتلقاني مثلا اميز ريحه الليمون. في واحد ثاني لما يشم العطر ميز الشيء اللي هو يحبه فيه. صح، انا اول ما شميت العطر شميت ريحه النعناع. يعني شفتي انا قلت ليمون انت نعناع. هذا الميكستشر الغريب اللي فيه. يعني من اول خطوه داخل تي اف كي راح تحسون انكم داشين عالم خاص، والتفاصيل راح تخليكم تعيشون تجربه مختلفه. اذا جيتوا برج الحمراء لا تنسون تمرون تي اف كي.